السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم البنات في قناة في فيديو جديد. اليوم راح نفصلو كيف كيف نوع من انواع الكمة اللي هو كم مروحة والفرفارة. احنا نقولوا لها الفرفارة، في بلايص خلاف ما نعرف وش نقولوا لها. هذا الكم سميتو كم الفرفارة. بسم الله على بركة الله نبدأ. هنا جبت قطعة قماش والطول تاعها 150، طبقتها على 4 والعرض تاعها 20 سنتيم. هنايا البنات العرض كل حاجة اختيارية، العرض قد ما تزيد قد ما تجيك الفرفارة هابطة على الترعين، والطول قد ما تزيد قد ما يجيو فيها les plis. parce que هادي المروحة يا البنات تركبها في les pinces، تجي من les pinces تاع اللورا وتعدي على الكتف وتهبط على البنسة تاع القدام. voilà نرسم من الشوكة للشوكة قوس بالطريقة هادي. شفتو كيف يا البنات؟ سهلة مهلة. نروحو الشوكة تاع الطول نوصلوها للشوكة تاع العرض الجهة الأخرى، كأننا راح نبسطوها على زوز من النتاج، ولكن نميلو بقوس ونرسم. كما قلت لكم البنات الطول راهو اختياري، قد ما تزيدو في الطول قد ما يزيدو les plis، لأنه الفرفارة تاعنا راح تبدا من البنسة تاع اللورو وتجي تعدي على الكتاف وتهبط للبنسة تاع القدام، سما عندها كما نقولو بلاصة محددة تركب فيها. سما قد ما تزيدو في الطول فيها تقدروا تبليسيوها، وكل ما تبليسيوها تجي أحسن. طبعا هنا نكونو فضينا البنات الفصالة، شوفوا كيف جاو. هذا هو كما مروحة الفرفارة. البنات متنساوش ديروا les j'aime، ديروا اشتراك باش يوصلكم كل جديد. اللي ما فهمتش حاجه تخليها لي في les commentaires. شوفوا كيف جاو ما شاء الله. دوكا هادو يركبوا في les pinces، شوفوا كيف يجيو كي يركبوا في les pinces، راح يجيو كيما هكا. كل ما كانوا طوال كل ما جاو plissés كتر، وكل ما جاو ملاح كتر. voilà هنا نكونو وصلنا la fin تاع الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.